جتكم اللي زايد عنها حلاها من بداية راسها لأسفل قدمها. جتكم اللي زايد عنها حلاها من بداية راسها لأسفل قدمها. ما حد بالزين يصل مستواها لو تقوم الناس ويرفرف علمها. الله الله ما الزين والله حماها، كن عطر الورد من ريحة نسمها. اركدن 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 يا البيض في حضرة تلقاها، نحترم بالطيب من هو يحترمها. ما حد بالزين قد غطى علاها، الجمال اليوسفي زاد وحكمها. للطلب يرجى الاتصال على جوال 05 600 655 35. الله الله عايشه بالعز في فترة صباها، عايشه بالدين والدين حشمها. بنت الرجال اللي على الدنيا مداها، بنت الرجال اللي تكرم من كرمها. الله الله انتهى كاف القصيد. يرجى الاتصال على جوال 05 600 655 35. جتكم اللي زايد عنها حلاها من بداية راسها لأسفل قدمها. ما حد بالزين يصل مستواها لو تقوم الناس ويرفرف علمها. الله الله للطلب يرجى الاتصال على جوال 05 600 655 35. اركدن يا البيض في حضرة تلقاها، نحترم بالطيب من هو يحترمها. ما حد بالزين قد غطى علاها، الجمال اليوسفي زاد وحكمها. يرجى الاتصال على جوال 05 600 655 35. الله الله عايشه بالعز في فترة صباها، عايشه بالدين والدين حشمها. بنت الرجال اللي على الدنيا مداها، بنت الرجال اللي تكرم من كرمها. الله الله للطلب يرجى الاتصال على جوال 05 600 655 35.